السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي بقيتي؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ العواشر مبروكه، الصحيحة تدخل عليكم والرزق والتيسير وتسهيل الامور. اليوم رجعت لكم غنشارك معكم كراطان، غندير كراطان الدار، قلت نشاركو معكم اللي كنحتاج فيه. النص ديال الطرف ديال الصدر ديال الدجاج، خيزو محكوك، القرعة محكوكه، البصله حتى هي حكيتها وعصرتها من الماء وسميتو. وغادي نحتاج ندير sauce béchamel، غنحتاج الحليب وسميتو. المهم تنرجع نصوب معكم هادشي وعاد نرجع لل sauce béchamel. غنصوبو بعد هادو، غادي ندير داك البصيله تشحر، وقيله ما غتكفينيش هاد المقله، ندير هاد البصله تشحر. غادي ندير البصله تشحر في خطره، كندير كلشي انا في خطره، البصله، خيزو، القرعه، كندير كلشي في خطره يتشحروا مزيان باش يزول منهم داك الماء، ولكن هاد المقله ما غاديش تكفيني. المهم غادي ندير بعدا هكا نوريكم، غادي نقلب شي طنجره باش نشحرهم. دابا درت البصله، درت خيزو، درت القرعه، غادي ندير العطريه في خطره باش نديها تشحر وعاد نرجع معكم. غادي ندير شوية ديال السكينجبير هكذا، معلقه ديال القهوة الصغيره. غادي ندير هكذا عاود ديال نص معلقه صغيرة ديال القهوة ديال البزار. غادي نشارك معكم واحد العطريه ديال اللحم، ها هي غادي نديرها، كتجيب كتعطي واحد المذاق زوين للكراطان. هانتوما غادي ندير معلقه هانتوما عامرة ديال القهوة الصغيره، المعلقة دائما الرسمية اللي كنصوب انا بها. وغادي ندير الملحة، المهم الملحة تذوقوا داكشي على حسب الذوق، كاين اللي كيبغي المالح، كاين اللي كيبغي المسوس. غادي ندير الثومه بودر، عندكم الثومه بودر غديروها، ما عندكمش دير الثومه العادية، رويس ديال الثومه، دريس ديال الثومه حكوه. هانتوما دابا ان شاء الله غادي نرد هادشي، غندير زويته. دابا غندير زويته فاش نشحر هادشي، حيت انا هادشي راه ما غيكفينيش، المقله ما غتكفينيش، غنقلبو في الطنجره. اللي نسيت ما قلت لكمش بان غندير معلقه ديال الفلفله الحمراء، ما قلتها لكمش، غير هي العطريه كل واحد يدير اللي بغا. درت معلقه ديال الفلفله الحمراء، والعطريه كاين اللي كيبغي يزيد الخرقوم ولا يزيد، كل واحد اش كيبغي. انا هادشي اللي كندير في العطريه. غادي نشحر هادشي ان شاء الله ونرجع معكم، غنخليه يتشحر ونزيد معاهم الدجاج وتشحر. باش ندير معكم، وراني خليت البطاطا، راني دايرة البطاطا كتسلق، نسيت ما قلتها لكمش، البطاطا غنسلقها. وباش ندير الكراطان غنخلط هادشي، الخضيره اللي عندكم، الخضرة على حسب كل واحد وليداتو واش كيبغيو. انا درت هادشي اللي عندي وانتم اللي بغيتيو. رجعت معكم بعد ما درت البطاطا تسلقات، البطاطا كنديرها تسلقت بقشورها، شديت عليها الكوكوطو وتسلقات. دابا غادي ندير معاها شوية ديال الزبدة وغندير معاها الكوزه. الكوزه غنحكها، الكوزه كتعطي المذاق زوين للبطاطا. شوية د الكوزه، شوية د الزبدة، غادي ندير مليحة، مليحة على حسب الذوق، تكون هكا معلقه صغيرة تذوقوا وتشوفوا. انا غادي نخلط هادشي كله ونرجع معكم. غادي سميتو هادي غنخلطها مزيان ونصوبها. دابا غادي نصوب، ندير sauce béchamel. غناخذ الزبدة، معلقه ديال الزبدة كبيرة، غناخذ نص لتر ديال الحليب وال force. المهم غنصوب هادشي ونصوب sauce béchamel ونرجع معكم. انا رجعت لكم بعد ما صوبت sauce béchamel، غنحك فيها الكوزه. نتوما خلطوا مزيان، راني ما قصحتهاش باش حيت مازال غتدخل الفران مع البطاطا وغادي تشرب غادي تقصح. من بعد ما درت sauce béchamel الكوزه خلطتها، انا شحرت داك الدجاج، شحرت الخضرة وزدت عليها داك الطريفات الدجاج اللي كنت مقطعاهم. واللي بغى يزيد شوية ديال الحر، اللي كيبغي السودانية يدير شوية ديال الحر، واللي ما بغاش صافي خليها عادية. البطاطا هانتوما معستها، درت فيها زبيده وشوية ديال الكوزه حتى هي. دابا غادي نبدا نمونطي باش نصوب الكراطان. غندير مغرفه هكا في الاول، راه حتى الفرماج غادي نديرو، انا غنجبدو ان شاء الله. غادي ندير في الاول البطاطا، اللي بغى يدير البطاطا مسلوقة غير طرونشات يديرها. انا وليداتي كيبغيوها هكذا، كنديرها هكا وكتجي زوينة. وهنا درت ديك البطاطا وقادتها في ال moule. دابا غادي ندير ان شاء الله هاد، دابا قادت ديك البطاطا اللي درتها، غادي ندير فوق منها الخضيره والدجاج. راه كتجي زوينة بالخضيره والبطاطا، الدراري كيبغيوها. الخضرة اللي عندكم على حسب حتى وليداتكم اش كيبغيو. كاين اللي كيبغيو وليداتو القرعة، كاين اللي ما كيبغيوهاش، كاين اللي كيديروا غير بالبصله، اللي وليداتو ما يبغيوش الخضرة. ولكن من الاحسن تخليو لوليداتكم الخضرة راه مزيانه. بالفعل حنا درنا هاد الخضيره كلها تبارك الله، راه بزايد. دابا غادي نقاددها مزيان، ندير عليها عاوتاني مغرفه ديال sauce béchamel. راه كتجي زوينة والدراري كيبغيو هادشي. دابا درت داك sauce béchamel فوق ديك الخضيره عاوتاني. غندير الفرماج، انا عندي الفرماج مخلط موتزاريل والفرماج الاحمر عندي، نخلطهم راه كيجيو زوينين. دابا درت شوية، عاود غادي نرجع ندير ديك البطاطا اللي بقات لي ونرجع معكم. وهنا درت الطبقة الثانية ديال البطاطا، خصكم غير تحاولوا معاها، كتهزوا شوية بشوية وتلصقوها. ودابا غادي تبداو تقادوا، دير شوية هكا في الماء باش ما هذا تقادد لك مزيان. صافي دابا عاود ديك البطاطا الطبقة الثالثة غادي نتقب تقيبات باش ديك sauce béchamel اللي غادي ندير تهبط، باش تقيس البطاطا اللي لتحت وتقيس الخضرة اللي لتحت مزيان. ونبدا ندير هانتوما. درت داك sauce béchamel اللي بقات كلها. sauce béchamel كتجي زوينة، ما كتجي لا محببة لا حتى حاجة. خص الانسان يسعف وقادد مزيان، راه ما كتحبب ما والو. هانتوما تملسو مزيان، غادي تزيدو تثقبو باش ديك ال sauce béchamel تهبط مزيان لتحت، تقيس الخضيره وتقيس البطاطا التحتانيه. عاد واخا درنا، راه حنا درنا، ولكن من الاحسن هكا. صافي نمشي باش نمسح هكا، نمسح هاد الجنيبات. دابا هادشي كلشي طايب، غندخل غير تستغلي شوية باش يطلق الخضيره وداك البطاطا يطلق شي. انا هذا الفرماج قلت لكم راني حاكاه من قبل، ملي كناخذ الفرماج دائما ملي كناخذو كنحكو ونخلطو باش ملي كنبغي ندير كيجيني ساهل لا في التصواب ولا في هذا. دابا غندير له هكذا شوية. دابا انا درت فوق منها الفرماج، غادي ندخلها الفران. عندي الفران غير ديال الغاز، غنشعلو ونخليها من التحت تغلي. ملي نحس بها غلات وشربت شوية ودخلت الماء هكذا كاع ثلث ساعة، وغنرجع نديرها من الفوق باش تكراتينا وصافي تحمر هادشي اللي هذا، ونرجع معكم ان شاء الله. وانا رجعت معكم بعد ما خرجت الكراطان من الفران، راني خليتها بردات شوية لان كانت كتغلي، كان داك السخونيه ديالها مجهده، داكشي علاش ما قصتش فيها. هانتوما واش كتجي غزاله محمرة وكنبدلو للدراري، ماشي دائما المرقه ولا الفريت ولا هذا، المهم كتبدل كل مرة وشكيل وصافي، كل نهار اللي قال هذا وشنو مكتب له الله في الماكلة. دابا غادي نقطعها معكم، تبارك الله شوف كي كتجي. راه كتجي غزاله. بسم الله. هانتوما كتزيد تبرد راه غادي تزيد تشد راسها. تبارك الله. هانتوما راه كتجي غزاله وشاده راسها. كنت دابا قطعتها ملي خرجت سخونة ما كتكونش شاده راسها، كتطيح كتسيح. دابا شوف تبارك الله راه جات فنه. شوفوا من الداخل راه تبارك الله كلشي هو هذاك. هانتوما راه غزاله، والدراري ما يديوش المذاق كاع نهائي للخضر. اللي ما تعجبوش الخضرة ما غيدي شنو اي خضرة درتي، راه كتجي لذيذة وزوينه. كنتمنىكم تجربوها، وانا غير بغيت نجربها نشارك مع خوتي وخواتاتي. اي حاجة كنديرها في النهار كنبغي نشاركها معكم. كنتمنى تعجبكم الوصفة ديال هذا النهار، والى وصفه اخرى ان شاء الله. الى وصفه اخرى ان شاء الله. كنتمنىكم تدعموني ب les likes وب abonner وتبارطاجيو مع العائلة ديالكم، وتكتبوا لي شي commentaire يكون زوين بحالكم. وانا غادي هكا غنحط للدراري اللي بغى شليضه يزيدها، حتى انا الدراري ما كيبغيوش الشلاضه، درت غير هكذا مع كويس الموناضه ولا كويس ديال العصير اللي كاين في الدار، وهذا تحطوه ان شاء الله بحول الله. والى اللقاء والى وصفه اخرى ان شاء الله.